زقر. رصاصي. شرفك رصاصي. اسمه شهد لو سمحت. اساس انت شلونك؟ هذا مو اسود هذا ترى اللعبة. شهد لو شرد. مو اسود. وين كنت؟ بارق. شهد لو شرد. قوم. شرد حلو. يلا. يلا بارك. حلو. عقيل يا هذا حلو مصلحة. يلا. هو 72 هواي بعدهم ما جايين اليمي. اخوان ورد. ابو انفتحوا ونفتحوا. كبسوا شيروا. اخوان اي شخص اذا برده يطلع اسمه قدامه حضره. 70 ورده اخوان. ولد المن يسولف كلام ورد. شعوره. ولد لو بنيه. الدغنيه اريد اغنيها. ورد اقوى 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 اقوى. يلا احطيك mute. لا بالتالي لا ما لحق، لا ما لحق، عوفهم لا حد يدز ورد. لا حيدز ورد يا شباب. كافي الحيز. غني صافي. لا مو هسه بثلاثة. اي الاغنية تشتغل عندي بثلاثة بارق. مو انا الاغاني الكاتبين. شو وقت هاي اليونيفرسال؟ انا تيك توك يونيفرس ما توقف عند عقيل. اي ما شاء الله. تلقى عقيل شايل الكرسي وراجع 3 مترات لي ورا. يا اخي حياة. من واحد من حلقة نجيبه يعرف روحه. لا ماكو ايش كلام بالاغنيه هاي ابدا. يابا شنو هالقفازات هاي جاي تنزل وما لها داعي حبايب. احنا لو عادي حيدر ياسين كانك بايق لك فوق. حيدر ياسين جاي تقطرهن علي. احنا لو متخاربين احسن لعود. احنا لو متخاربين احسن لعود. او لا علاقتنا. لا علاقتنا تظل بس السلام. الضراط تمضرط. شكرا. هذا شنو هذا اسمه؟ حلو. او لا كنت ويل. حلو. هنيالكم. بارق سؤال. تفضل. ليش اكو بنات اسمهن شهد وماكو ولد اسمهم شاهد؟ شاهد انت بس شاهد. شاهد جاي يشاهدون حبايب. سؤال جاوبونا عليه بارق، يلا جاوبنا عليه. اكو اسماء للبنات وللولد، مثلا نجاح، ريماس، نور، ملاك. لا ملاك انا اعرف ولد اسمه ملاك. ولد اسمه ملاك؟ اي ملاك مؤنث. لا من سماه ملاك؟ حتى هنا بمصر المسيح اسمهم ملاك ولد. تحياتنا. اي اي والله المهم كل شيء في حياته مو مهم. اي والله ترى صدق ما ادري. صفاء. صحيح صفاء. انا افتهمك. صباح، نورس، ارام. بارق وين ساكن هسه؟ انت خواتك كل الاسامي. لا نورس شهد، نسميها نورس بس هي اسمها شهد هيك. قل ايان. لا عبير مؤنث. ايان فراس مال النوم. فراس فراس جوزك. عقيل. زواعد تحت. عقيل. لا جاي اقول اسمك يعني هم اسم مؤنث. عقيل. اي والله ايش بيك؟ احترم نفسك ترى ابوي اسمه عقيل وقاعد يباوع. تخيل هو من نام ما يجرعك. تخيل هسه. اسمع. اكو بنيه هم اسمها عقيله. له احنا ما لنا علاقة، انا جاي لك هو الاسم نفسه. مثلا نورس مو نورسه ونورس، نورس هو نورس. حلو. نورس وحد الولد والبنية هيك. مثلا ريماس. ريماس مو ولد. تعمل رسمي. انا اعرف ولد اسمه ريماس. زمن، اعرف ولد اسمه زمن. welcome داعمي الرسمي. صدق سجاد ما فاتح. حاجي سجاد جاي سجاد يفتح الظهر يمكن ناصب كمين الامريكان. لا بالجزمه ما على الامريكان. سجاد ما تشقف الظهر. ذولا عيد جد. شكرا دعمي. هو سجاد موجود؟ خله خابره. هذا سجاد؟ راضع من صدر الغير. سجاد اذا اخذت هاي الجولة. لا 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 شكرا ما اريد. روح اتصل. ايش فيها؟ الو سعيدة. ما احكي أدري. ايش فيك؟ روح احكي. بالعب mute ملاك. سجاد، شنو؟ ليش ما تفتح؟ انتم ليش ما تسألون علي؟ لا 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 لا، انت زين، انت زين، انت زين، صافي زين، صافي زين، اكو واحد. حبيبي والله. اي والله. اكو واحد ويانا بالجيت جاي يلعب بشعره. ليش ما تفتح؟ انا شفت الظهر، شفتك تفتح، صدق ناس متجوزه جوزه. ها. الو، شنو هاي؟ قلبين ابو المية. الو. ملاك ال double. سويت mute، سويت mute، شنو الوجه؟ خل شخص واحد يفتح. شخص واحد يفتح. الو، وينها؟ حبايبي ال double. منيح. ال double. الو. الو، كل عام وانتم بخير. ياتي. حساني، شكرا رجال حساني. لا لا لا، مبارك، انا مبارك، توكلي بالله. لا، اصلا كاتب على اسمك مبارك. ايه. ابد ما مبين ولد أبد. ولا كريم حواس هذا. كريم. سلك له صح. لا لا، اعرفه اعرفه، بس انا جاي انصب على ملاك، عبالي ما تدري. ليش تنصب عليه؟ حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ الحمد لله حبيبي. الله يحفظك. بخير. عبالي انا عقيل، بسرعة نصب عليه. خير والنجاحات الحلوه. اجمعين ان شاء الله، اجمعين. شني ما شني؟ هاك سجاد، انا كافي بعد لا تحكي وياي، هاك سجاد. غير ساقط. حساني. يعني ما تفتح سجاد؟ حتى راح اروح العب دور، صار يومين افتح، انت ماكو صلتني. تفتح الظهر انت. بالليل والظهر افتح، بالليل والظهر بارك. لازم ضايق يخلص. تدري شنو اليوم؟ اليوم مو ما افتح، اليوم انا خايف من العراق كله لك من تاج راسك العراق ولك. الساعه 4 العصر ما عندي كهرباء، اسمع. العراق يعني اصدقائي، من البارحه لل 4 العصر ما عندي كهرباء لك. طفيت طفية تعافية، ايش بيك طفيت؟ عرقان. نعم. ولينا. كبسو. دجاج انت؟ ها؟ دجاج انت قاعد ينام يشوف. ايه، عافيه عافيه. لا، مو قاعد. يلا يلا حبيبي، خذ راحتك، يلا. حكي هواي ما حتى اذا عندكم شو اسمه، انا شاحن 800 مليون. حلو. كمله بال comment محمد. سلم- محمد. سلم لا لعلولي. تنام محمد. محمد. بس هسه سويها سويها. مبروك 20، مبروك. يلا يلا. سجاد وما يعرف يسولف. يلا حبيبي. ده سده عمي. ايش قد يحكي؟ عم، الله يساعد اللي يحبه، عمي شنو؟ عم، السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. رحم الله والديكم. اخوان، كبسو. لا لا، بس يا حضروا، اي غير هذا حسابك بالكم. هذا نعسان ويجي يطلع القهر هنا. لا بس يعني ما تتحرك، خرب. ارحب داعمي الرسمي. من يسولف غرام. انت ليش ضايج؟ انت شو عليك؟ ايه. لا، مو منطق الكلام اللي تحكين به. اسكت، ما في المنطق. thank you داعمي الرسمي. بنت علي، شكرا. واحد يذب فلوسه. شي لا. والله بالك ميه. على بداها. صافي لانه يغني. صاب وين الاغنيه؟ عقيل، غني لنا اغنيه. مرحبا الاسطوره. شو يقولون؟ البقه؟ البقى. البقه، ارحب يا البقه. الحب يا البقى، شنو؟ هم يقولوا لك ارحب، انت تقول لهم البقى. زين. عافيه سجاد، عافيه. هو كويتي. اشرقت وانورت. قطري لو سمحت. قطري قطري. قطر، واتحداه يحكي قطري. هلا يا قطر. ما القطريين ما يعني بعيده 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 لهجتهم، هوايه عندهم اختلاف. اي هوايه، انا من يعني ما اشله اشله، كاهو قدامي. شنو شله؟ اتحداك تعرف شنو كاهو، كاهو كاهي. يما. خايف. تاهو، سيارة تاهو. كاهو يعني هذا قدامي، كاهو كاهي. كاهو هذا قدامي، كاهو هاي قدامي. بعد ما قل لي صحيح، خل افرح. صح. حلو. راضع من اخبارك؟ تسوي قلب لو روح تروح طبك مرض. انا ما يجي بيعرف قلم منبل بيدك. روحك. جاف حتى الرصاص ما شو اسمه الحبر مالته يطبق دمك هسه ما نحضر مرة ثانية. والله جريمة نحضر انا وهاي الله العالم. انت ما تصير يعني relax. بارق، اذا اقول لك سالفة هسه لا ايه. اشق بطنك. شنو صار بالتيك توك بعدي؟ شو اشرحوا لي والله. حجي لا صاير بالتيك توك ولا هاي، اذا اقول لك سالفة هسه اشق بطنك. اي سولف. لا ما اسولف. رقعها منضده. سولف. عقيل يقول لك، عقيل ذاك اليوم يسولفون بيك يقول لك انت قوي بالمنضده كلش. اي قوي قوي عقيل بالمنضده وبالبليارد قوي. لا ابويا، لا بالبليارد صلخته صلخ ذاك اليوم بالندى. لا. زين يعرف عقيل. ها مو 3 يوم لو انا غلطان. اقعد لك اقعد. ترى كلكم غلبتكم اربعة. اقعد اقعد. بارق. لا بس منضده لا. اربعتهم حسن الفتلاوي ويوسف وعقيل وبعد ويانا منو؟ لا عقيل لا وحسن. عقيل بس باع كل من وجو. قضيتهم يبستهم. يراد له جو. هسه انا مثلا العب ما مرتاح بالمكان. بالضبط. إي، الزم هيك ال cue والله. شلون ما كان. هيك والله، وكيوبات مو زينة. وين لعبت وين؟ بالنجف. يا هو اللي يوديني. والله كيوبات ماسحات حلوة ماسحات وميوزه هناك. ميوزه تخبل. لا لعبنا منتجع بارق، هو مال بليارد بس. حبايب لو قلبه بالمية ينفتح ال double. قلب 100 اخوان. انا بال play وبالبليارد احس بكل 5 دقائق ينزل new verse لبنيه. شوف هذا دعوة 5 دقايق؟ ال universe الى وداد، شفتوا؟ شفت؟ هسه راح تجيكم وداد وام وداد، خواته ممكن يفتحن بيت يعني طبيعي. welcome welcome احمد ابو النسوان. بعده مشلب يم وداد ويعني وداد. حبيبي انا خوال انا خوال لا بالنجف تعيدها خوال محمد. تحكي تاج راسك النجف. شنو؟ تاج راسك الكوفة. Double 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 double. بعد قد يخلص العيد؟ غير فزنا غير مرتين بعد يومين. فزنا. عقب باكر. شو طول؟ شو السالفة؟ يلا. اقول لكم غير مرتين فزنا. لا حكمنا، لا هم حكم. خلص لا بعد ما. اسولف لكم سالفة، خليني اسولف لكم سالفة. لا والله العظيم صافي مو يمك الموضوع أبداً. على ما تخلص هاي الدقيقة اسولف انا لكم ببالي سالفة. سالفة بس ورا العيد. دا سمعوا دا سمعوني. يلا. حلو اسمعوا هاي السالفة الحلوة الكيوته. اكو راعي مال غنم والله مركزين وياي شنو؟ انا والله داباو مركز. راعي مال غنم كمل. بدي كمل؟ ايش فيها؟ قول. ويا والله عين انا ويا. عقلي مركزين وياك كل هذا طافي. حلو. لا مركز انا، اكو راعي مال غنم. راعي مال غنم عنده طليان جاي يسرح بيهن. اي. حلو. صارت الدنيا مغرب لازم يرجع للبيت. حلو؟ حلو. زين. فصارت الدنيا ليل رجع صار جسر قدامه عبرا الطليان كلهن الا طلي واحد ما عبر. ويدفع بيه ويشيله ما يخليه يجره يمعود ماكو. صارت الدنيا ليل بعد مستحيل يعبر. فراح شاف له قصاب لي قدام قال له يا قصابو يا قصابو تعال واذبح الخروف، الخروف ما يرضى يعبر النهر والدنيا ليل وارد اروح لاهلي. قال له روح ارد اعزل. قال له ابى رزقك. قال له روح. شحته. راح للحداد صفة عقيل عمارة هاي. قال له يا حداد يا حداد تعال اكسر سكينة القصاب، القصاب ما يرضى يذبح الخروف، الخروف ما يرضى يعبر النهر والدنيا ليل وارد اروح ليلي. الحداد والقصاب اصدقاء غوله شحته. وين راح؟ راح للمي يشكي همه للمي. قال له يا ماء يا ماء يا ريت انك تطفي نار الحداد، والحداد ما يرضى يكسر سكينة القصاب، القصاب ما يرضى يذبح الخروف، الخروف ما يرضى يعبر النهر، والدنيا لي واهدر عليه لي. اتخيل المي شحته راح للبعير. ليش تمشي قال له يا بعيرو يا بعيرو تعال واشرب الماء، والماء ما يرضى يطفي نار الحداد، والحداد ما يرضى يكسر سكينة القصاب، القصاب ما يرضى يذبح الخروف، الخروف ما يرضى يعبر النهر، والدنيا ليل وارد اروح لاهلي. سوى له يعني روح. هاي صافي يعرف هاي اللغات. ايه. حلو. هاي. راح للبعير قال له يا، راح للحبل قال له يا حبلو يا حبلو تعالوا البعير، والبعير ما يرضى يشرب المي، والمي ما يرضى يطفي نار الحداد، والحداد ما يرضى يكسر سكينة القصاب، القصاب ما يرضى يذبح الخروف، الخروف ما يرضى يعبر النهر، والدنيا ليل. حلو. شحته الحبل. راح للفاره قال له يا فارو يا فارو تعال واقرض الحبل، والحبل ما يرضى البعير، والبعير ما يرضى يشرب الماي، والماي ما يرضى يطفي نار الحداد، والحداد ما يرضى يكسر سكينة القصاب، القصاب ما يرضى يذبح الخروف، الخروف ما يرضى يعبر النهر، والدنيا دي ارضى عليه لي. شحته الفار، الفار شحته. ترى راح يستمر هيجي. راح للبزون قال له يا قطو يا قطو تعال واكل الفار، والفار ما يرضى يقرض الحبل، والحبل ما يرضى شو اسمه للبعير، والبعير ما يرضى يشرب الماي، والماي ما يرضى يطفي نار الحداد، والحداد ما يرضى يزيد القصاب، القصاب ما يرضى يذبح الخروف، الخروف ما يرضى يعبر النهر، والدنيا ليل ورد اروح لاهلي. البزون اقتنع، ركض لك ورا الفارة، الفارة شردت، الحبل شاف الفارة جت عليه قال راح تقرضني شرد، البعير شاف الحبل جا عليه قال هذا راح شرد، المي شاف البعير قال لك هذا ما يشبع خله يشرد، شرد المي، الحداد شاف المي قال لك هذا راح يطفي النار شرد، القصاب شاف الحداد شرد، القصاب من شرد؟ الطلي شافه، الطلي قال راح يقتلني، عبر الجسر وراح حول البيت. تنن تن تنن تن تنن تن تن. الرقم الذي طلبته اكو واحد في حالي. اكو واحد خابر مرته، مرته وتمه، خابر مرته قال اليوم حضروا روحك نتغدى برا. حلو. رجع من الشغل لقى مرته خلص صينية بشار. الضحك والله الضحك، اضحك ملاك لا تصيرين خبيثة، الولد يضحكنا. كوميديا سوداء. ضحكت على السالفة مال بارق المالها داعي. اي والله بس صرفنا وقت هيك للاسف يعني. ما ضحك للاسف ما تبارك. يلا يلا يلا. حلو. كله اليونيفرسال كله ابو حمد ابو راشد. وليش ما تكبسون؟ زايد ما يكبسوا. براشد ليش هم اغنياء واحنا يلا ما له داعي السؤال. double ال double ال double ال double يفتح ال double هاي بس قد نفسية. هسه ورا ال double راح تذبون ورا داك. شوف محمد سيتي، محمد تيش، احمد ال عقيل، حسين السلماني، علاوي اعرب بالعبي. اخ اي اي الونين الونين مان الله يا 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 مان الله. يلا ما كنت الله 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 الله. محمد محمد ماكو. لا موجود. اخوان جوليان باستراليا عنده دوره مال حكام. مصور فيلم رعب. مصور فيلم رعب. محمد ابو غطا فد نغل والكعبة كوميدي. بس والله بس هو ما يقدر انه هو كوميدي بس كوميدي ابد والله مو كوميدي. والكعبة كوميدي. لا صدق؟ اللي تجيب كوميدي، الكوميدي مال محمد على صافي. صافي نجم لامع. مفول انتم مفولين خالي. صافي انت تقول لعد لو شا. تقول لعد لو شا. تقول شا لو لعد. لا شا. حلو. تقول سمسم لو سمسم. سمسم. دمع دا ينزل لو دمع دا يكوت. جمع جمع هذا كان شمس القمر كوكبان. دمعة جاي يوقع. جاي يوقع. اي جاي يوقع. جاي ما يصير. لا جاي يوقع. الشمس والقمر كوكبان. حلو صافي زين. وكلام وكلام تقول هذا، تقول هذا لو هيانه. لا هذا هذا. حلو. زين، تقول هودي لو سويتر؟ تيشيرت. هودي. لا لا، مو هو، مو تيشيرت، لا. بودي. شو اسمه، سويتر. تقول high neck لو تيشيرته بالرقبه؟ ابو الرقبة خالي. حلو. تقول برياد لو بليارد؟ بليارد. لا، انا برياد. برياد، انا بلياردو. زين. بالاو. زين، بعد شني؟ تقول اني لو انا؟ انا. انا بصره. تقول انت لو نته؟ انت. صافي، مرة لقيته يكتب، انا ما كاتب، يعني ما متكاتبين انا وياه هواي، يحط سمايلات هاي البناتيه، عقيل، شايفين؟ لا انطام، والله ما حاط هذا وين؟ يكتب الواتساب؟ الكتابة وراها نجوم، وراها نجوم. هذا ما كامل. مواعي. يمكن، لا لا، هذا البنات حقير. ما حاط لك سمايل بمحادثتنا لو تموت. لا، شفتك تعلق بمسجات، ايش قد أضحك. إيه، مقرف مقرف. اضحك. مقرف. وين راح؟ تقول بانيه لو باميه؟ بانيه خاله، بانيه. هي اسمها باميه. آه. ما يصير تقولها بانيه. ذكرتني طارق بالباميه. خلونا اليوم كلت دليمي يا جلسة شعرية مع العطلان تيو عبيد. صاير نفسيتي تيو. رفضت رحلة أكثر ولا؟ رفضك مو؟ لا، انا شنو ثانيتين اخليها، ما تقبل ارجعها. والله ارد الغي منه لطافة. والان مع العطلان الثاني علالي، جيبوا لنا علالي، هاي وين راح؟ صح. علالي؟ والله صار لي وين ما لعب وياه. صعد. والان مع اللوقي، لا لا، جيت اقول. والان الاسم. مع الاندونوسي سجاد سلمان. انا افكر. والآن مع البزونة طافي. شفت الصبح يلعب وياها بارك. صدق انا يوم شفته. والله مو الصبح، الظهر. هو وهم سووا الصبح. ميو. يوم صبح. هم سووا ميو. لا لا. راح يسوي. لا. بس اتذكر راح يشده. انت من تبوعين على البيت على الدجاج الثاني بوهمي. لا والله. لا لا. قدام. شلون يضحكون، واحد يضحك ويضحك. اي. شنو هي؟ كأنك هذا فهود احبكم. هاي شنو؟ يا الله، عوافي. هذا الكرسي مدوشي، مو زايد، لابسه تيشيرت. حتى صاحبي تبع. ها علالي. شلونكم اخوان؟ انت شنو خاله ايش انت؟ لا تسال، لا تقول. ايش فيك؟ يابا طفي شوي. دعايد دعايد. ها صديق، كل عام وانتم بخير، صحة وسلامة، سلامة الله الاهل. يسلمك يا حبيبي. باع ايش سويت من انجاز. حلو، قول. كل ساعة اطلع الحين انا. حلو، هاي هاي انت واحدة. سويتها؟ ايه، رحت طبعتها انا، يعني خليتها. ترى انا عبالي موضوع تافه، سويت لك mute، بس من شفته إيه. حلو، لطيف. حلو. ثالثا، هاي احلى وحدة هاي. لا يجوز. هاي حلوه، احلى وحده هاي. قاعد يدزون له هدايا انا universe، بس دقيقه، انت تدز universe ات، ندري عندك فلوس، خلينا نشوف الصوره. يدزون ورد، اي. حلو، اي، اسد اسد، دود على الاسد، ما اريد، اطلع برا. هاي قالوا لي حلوة تنحط على الميز، حتى ما اعرف لا مو اشغلها. حلو، لا لا، مو حلوه. ما اعرف اشغلها. وجبت ميز. وجبت عمرك تنخذ ذا وذاك، تنصب غيرك وبروحك تعليك، لا مو هيك هو. انت خالي لو ما خالي؟ انا خالك. وانا امدح بيك واصبغ بيك. غصبا عليك. من نطب ديوان. اخوان، هنا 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 ثلاث تكبيسات اخوان. اكتب اكتب صافي. اخوان. شكتم. مو انت. 6 ملاك.